في الفترة الأخيرة بقيت باشوف تصميمات كلها شبه بعض، أحيانا لما بلاقي حد عامل تصميم مختلف وتقول عليه مثلا أنا نفسي أجرب أو أقلد التصميم ده، لاحظت دايما إن أغلب المصممين لما بتيجي تستخدم الريفرنس بتاخده زي ما هو بدون حتى ما تغير فيه أي حاجة، أو حتى لو غير بيغير مثلا بعض العناصر، ولكن أهم حاجة اللي محتاج فعلا تغيرها هي زاوية التصوير. خد بالك إن زاوية التصوير دي يا صديقي المبدع هي اللي ممكن تخلي تصميمك من إن هو كونه تصميم عادي لتصميم مختلف، مش حتة احترافي، لا مختلف. لما اي حد يجي يبص على تصميمك يقول يا سلام انا التصميم ده شد انتباهي، التصميم ده فعلا مختلف، في حاجه جديده، في فكره جديده. زاويه التصوير بقى هي هنا اللي بتلعب دور مهم قوي، وكتير مننا بيغفل اني وهو بيشتغل على التصميم انه يهتم بالنقطه دي. في الفيديو ده انا هشرح لك كل زوايا التصوير اللي ينفع تستخدمها في تصميم الجرافيك، وهشرح لك بشكل عام ايه هي زوايا التصوير. فلو انت كنت فيديوجرافر او جرافيك ديزاينر او حتى فوتوجرافر فالفيديو ده مهم جدا ليك. لو اول مره تشوفني، انا محمد فرج، بشتغل ارت دايركتور، ودي قناتي قناه موارت، بنزل عليها توتوريال ودروس خاصه بالجرافيك ديزاين، وبتكلم بشكل عام في مجال الميديا. اهلا بيك يا صديقي المبدع، انزل اشترك في القناه ويلا بينا نبدا. صديقي المبدع، لازم تعرف وتفهم ان التصميم اللي انت بتشتغل عليه بعد ما تجمع كل العناصر بتاعتك وتحطها في التكوين، في الاخر انت عايز توصل للقطه، عايز توصل لسين مشهد يكون متكامل. انت بعد ما تظبط الكومبوزيشن والبالانس والكالرز وكل حاجه، في حاجه مهمه قوي ممكن تغفل عنها، وهي زاويه التصوير. هتقولي زاويه التصوير ايه؟ هو انا فوتوجرافر؟ هقول لك شغلتك في المرحله بتاعه التصميم دي انت عايز توصل للقطه كانها صوره طالعه من الكاميرا، فانت هتعتبر نفسك الفوتوجرافر، انت من الاخر المخرج بتاع المشهد، انت الشخص اللي بيعمل كل ده في التصميم، انت الفوتوجرافر، انت الديزاينر. انت مثلا بتاخد بيجي لك صوره منتج سواء متظبطه او لا، وانت هتشتغل عليها، وده طبعا مهم قوي. بتبدا انك تعمل ايه؟ تبني السين بتاعك، وفي الاخر عايز توصل ايه؟ للقطه احترافيه وكمان مختلفه. فخد بالك ان انت تتعلم زاويه التصوير، وتختار كمان زاويه التصوير المناسبه للمنتج بتاعك، وده اللي احنا هنتكلم عليه في الفيديو بتاعنا، وهنعرف ايه هي انواع زوايا التصوير اللي هقدر استخدمها في التصميم وانا بشتغل على اي برنامج من برامج التصميم، وبالاخص طبعا برنامج الفوتوشوب، او حتى وانا بعمل جنريت لاي صوره بالاي اي، اعرف زاويه التصوير اللي هتستخدمها اللي هتكون مناسبه للمنتج بتاعي هتكون انهي زاويه تصوير. هنبدا باول زاويه تصوير، وهي الاي ليفل انجل، اللي هي زاويه مستوى النظر. الزاويه دي مهمه جدا وكلنا بنشوفها في حياتنا العاديه. من الاخر كده الزاويه دي هي اللي بتخليني احس ان انا شايف المنتج كانه قدامي بالظبط، او حتى الشخص كانه قدامي بالظبط. بتستخدم طبعا في السينما بشكل ان انا مثلا لو في حوار ما بيني وبين شخص، فهو لازم يجيب لي الشخص ده قدامي، او مثلا لو في اعلان منتج انا عايز اشوفه كاني شايفه بعيني الطبيعيه، فبيحط لي المنتج قدامي. وبتحسسك كمان في السينما كانك جوه المشهد اللي انت بتتفرج عليه بالظبط، كانك موجود مع الناس. تجاريا كمان بتستخدم في عرض المنتج بشكل صريح من غير ما يكون في مبالغه، لا بيبين لك ان المنتج ده صغير قوي او حتى المنتج ده فخم ولاكجري قوي، هو بيبينه كطبيعته بواقعيته بكل حالاته. طبعا وانت بتتفرج دلوقتي انا بعرض لك جزء سينمائي خاص بمسلسل عين سحريه، او حتى من مشاهد تانية، وكمان بوريك من صوره منتج بالظبط انا عملتها، هوريك مختلف الزوايا التصوير بتاعتها. زي ما انت شايف قدامك اول صوره شكلها عامل ازاي، ده الاي ليفل انجل اللي هي زاويه مستوى النظر. التوب انجل الزاويه العلويه، دي الزاويه اللي بتخليك شايف كل العناصر، لانها الكاميرا بتكون من فوق والعناصر كلها بتكون من تحت، فانت بتبقى شايف كانك باصص عليها كده من فوق، كانك في دور عالي وشايف الارض من تحت. دي اسمها التوب انجل. فاحنا هنا بنستخدمها مثلا عشان نبين تفاصيل زياده في المشهد بتاعي، زي مثلا لو بنتكلم بشكل تجاري، لو في فوتوشوت هيتعمل لمثلا اكله معينه في مطعم او حاجه زي كده، فاحنا بناخدها توب انجل عشان نبين عدد الاطباق اللي موجوده، وحتى الاصناف الداخليه شكلها عامل ازاي، فبتبين اكتر وبتزود التفاصيل اكتر. ممكن كمان استخدمها بشكل تجاري لو انا مثلا عايز احط ديكوريشن معين للمنتج بتاعي، فبستخدم التوب انجل. في السينما بنستخدم الموضوع ده لو احنا عايزين نبين تفاصيل زياده، وعايز مثلا ابين عزله في التصميم للشخص اللي حواليا. ممكن مثلا يبقى هو في صحراء ماشي وانا باخد توب انجل فبين ان هو في وحده. ممكن مثلا زي في لقطه في مسلسل عين سحريه كانت قويه جدا، وهو نايم في المقابر ما بين مقبره ابوه وامه، فبين لك قد ايه هو وحيد وقد ايه هو محتاج اسرته اللي فقدها. فممكن تحسسك بالضعف او العزله، وكمان ممكن تحسسك ان الشخص ده اصغر من المكان اللي حواليه. وممكن كمان تستخدمها في السينما ان هي ايه، عايز تبين تفاصيل المشهد. فممكن كمان مش شرط ان انت تستخدمها كده، ممكن تستخدمها بزاويه ميل بسيطه فتبين كل المكان اللي موجود.
الزاويه الثالثه 3 كوارترز انجل اللي هي زاويه الثلاث ارباع. طبعا بشكل تجاري بنستخدم الزاويه دي لو انا عايز ابين تفاصيل المنتج، خصوصا لو المنتج بتاعي ده عباره عن مثلا سياره لو بنتكلم في مجال الاوتوموتيف، او حتى مثلا منتج ديري ميلك زي مثلا العصاير او الالبان او الحاجات دي كلها، او ممكن مثلا يكون برفيوم، الحاجات اللي من الاخر كده مجسمه او ثلاثيه الابعاد، عشان ابين اللي هو ايه الثلاث ارباع اللي هو الثلاثه لاربعه، ببين مثلا الوجه والايه والجزء اللي هو في الجنب بتاعي ده والزاويه بتاعه التصميم، وفي جزء اللي هو التلت الاخير ده مش بيكون ظاهر معايا في التصميم بتاعي. طيب بشكل سينمائي بقى بتدي بين تفاصيل اكتر في الشخصيه. لو انا مثلا عايز ابين ابعاد الشخصيه اللي قدامي دي، عايز اشوف تفاصيلها، عايز مثلا لو في كاركتر بيتكلم في انترفيو مثلا في مسلسل او حاجه، يعني في مقابله بيواجه شخص تاني، فبيبين تفاصيل اكتر، بيبين حركه العين، تفاصيل الوش، ملامح الشخصيه كلها عامله ازاي كتكوين، او حتى بتكون فوكس على عنصر معين، بتكون مناسبه جدا لو انت عايز تبين دراما خفيفه بس تبان بواقعيه. الزاويه الرابعه معايا وهي الورمز اي فيو اللي هي زاويه من مستوى الارض، يعني انت لو عايز تشوف الحاجه قدامك تكون مبالغه فيها بشكل طبيعي، او عايز تبين قوه السيطره اللي هي العاليه او القويه. طبعا الزاويه دي بنستخدمها في السينما زي ما قلنا لو عايز تحسس ان الشخص اللي قدامك ده شخص مهم وقوي جدا ومسيطر جدا، او حتى عايز تبالغ في حجم الاشياء، يعني مثلا قدامك عربيه، قدامك شخص حتى لو هو صغير في السن فعايز تبين ان هو قوي، فبنستخدم الورمز اي فيو. حتى لو عايز مثلا بشكل بقى تجاري تبين ان المنتج بتاعك ده منتج فخم ولاكجري مش اي حد يستخدمه، مثلا لو ده برفيوم فممكن تاخد الزاويه دي فيبين تفاصيلها كانه ايه، يا سلام هذا المنتج انه باهظ الثمن وخطير يعني. طبعا هي زاويه بتاخد العين وبتشد العين ومناسبه قوي زي ما قلنا لو احنا استخدمناها في منتجات تستاهلها، وبتخليني كده انجذب بصريا، عايز اعرف المشهد ده اتاخد ازاي، او اصلا عباره عن ايه، او مكوناته ايه، لانها ممكن يبقى شكل المنتج بتاعي مش واضح قوي ولكن الزاويه لفتت انتباهي. الزاويه رقم 5 معايا وهي الدوتش انجل اللي هي ايه الزاويه المايله. طبعا انتوا واخدين بالكم ان ممكن تلاقوا مدلول او تعريف الزاويه في السينما مختلف شويه في الشكل التجاري، سواء في الاعلانات او حتى في التصميمات. ليه؟ لانه طبعا في السينما في ايحاءات وتعبيرات، لان انت في السينما بتحكي مشهد، لكن انت في التصوير المنتجات او تصميم المنتجات حتى بتبقى عايز تبين لقطه واحده، فطبعا عايز تبين ده منتج، اكيد مش عايز تبين ان هو وحيد او زعلان او متضايق، لا بيبقى فيه اختلاف حسي في الموضوع ده. طيب نرجع لموضوعنا. بالنسبه للزاويه المايله، فالزاويه دي بتكون طبعا مش مستقيمه، ففي السينما بنستخدمها لو احنا عايزين نبين ان الشخص ده متوتر، او في حدث ما هيحصل دلوقتي، او في مشكله الشخصيه بتعيشها جوه المشهد، وبتخلق كده احساس بعدم الاستقرار. نيجي بقى للجزء التجاري. شفت بقى في التجاري العكس تماما، بتدي ايحاء بالجراءه. يعني مثلا انا شفت الزاويه دي ناس مستخدماها في ديزاينز اوتوموتيف كانت خطيره جدا، فتحس ان التصميم بتاعك ده مختلف لما تشوف مثلا ان بدل ما احنا متعودين نشوف زاويه التصوير لو انجل او حتى اي فيو، لا انت بتشوفها مايله، يعني بتشوف شكل العربيه عامل كده في مشهد، فبتنجذب بصريا. كمان هي بتدي احساس بالتجديد، يعني لما بتيجي تشوف المنتج ده تحس ان هو لاكجري، في حاجه مختلفه كده في الموضوع، بتخلي التصميم بتاعك او الصوره بتاعتك سريعه في جذب الانتباه. الزاويه رقم 6 معايا اللو انجل اللي هي الزاويه المنخفضه. طبعا مشهوره قوي وغنيه عن التعريف، بتدي احساس بالفخامه، بتدي احساس بالسيطره، بتدي احساس بالحضور القوي قوي، سواء هتعملها تجاريا او سينمائيا. الكاميرا فيها ما بتكونش على الارض زي الورمز، بتكون فوق شويه ولكن بتبقى قريبه شويه من الورمز، بس دي طبعا بتدي احساس ودي بتدي احساس تاني، ودي بيبقى ليها مدلول ودي مدلول تاني خالص. سينمائيا بقى بتخلي العين تحس ان هي الشخصيه اللي موجوده معايا في المسلسل او الفيلم ده ان هو اعلى من المشاهد او هو مسيطر، فانت بتبقى عارف ان من الاخر الشخصيه دي يا اما فيلن يا شخصيه قويه جدا او مسيطره. ده اول ما بتشوف زاويه التصوير دي في اي مشهد ليه علاقه بالسينمائيه، اللي هو طبعا اتوظف صح، وطبعا بتكون مناسبه جدا لو عايز تعزز فيها الشخصيه اللي موجوده عندك في المشهد، وتقول لا ان الشخصيه دي هي اللي مسيطره معايا في المشهد السينمائي بتاعي. تجاريا برضو بتبرز المنتج بتاعي وبتخليه يبان لاكجري، خصوصا لو المنتج بتاعك زي ما قلنا قبل كده بريميوم، فانا ممكن استخدم اللو انجل لو عايز ابين المنتج ده بريميوم، او حتى لو عايز ادي التصميم بتاعي اختلاف.
باختصار يا صديقي المبدع، الموضوع مش زاويه كاميرا وخلاص. من الاخر كده انت بزاويه واحده تقدر تحول تصميمك وتخليه مختلف تماما، تقدر تدي تصميمك قوه، كمان تحسس ان المشاهد ان المنتج اللي انت صورته ده او عرضته في تصميمك بريميوم او لاكجري، او حتى تشد انتباه المشاهد، او حتى تحسسه ان الديزاين ده اكتف او فيه حركه. من الاخر كده انت مش بتصمم صوره بس، انت بتتحكم في احساس المشاهد اللي هيشوف الصوره بتاعتك. ولو انت بقى قدرت تتحكم في الاحساس ده، يبقى انت كده بقيت مصمم محترف، وكمان مصمم مختلف وبتفكر بطريقه كرياتيفيتي، مش مجرد بتجيب ريفرنس وبتحاول تقلده خلاص. لا، انت عايز تبتكر وعايز تحط بصمتك وتكون مختلف في المجال بتاعنا ده. مش عايز اكون طولت عليكم، اتمنى الفيديو ده يكون عجبكم. وعلى فكره الفيديو ده هيكون من ضمن سلسله فيديوهات اسمها اسرار التصميم. اتمنى تشترك في القناه وتعمل لايك وتقول لي في كومنت ايه رايك في الحلقه، واشوفكم في فيديو جديد. كان معاكم محمد فرج ودي قناه موارت. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.